Coucou mes beautés, j'espère que ça va, que راكم ملاح, que le confinement تاعكم هو يجوز ملاح. هاد الجملة لازم تحفظوها باسكو الغالب حتى يتبدل الكونفينمون باش تبدل الجملة. لا فيديو تاع اليوم راح تكون mon expérience de la protéine. La première fois اللي درت فيها protéine c'était en 2019. يا حسرة عليك يا 2019. توحشناك. C'était en 2019 novembre. Non, c'était en درتها في اكتوبر دونك لا دوري تاعها 6 موا البروتين كيما البوتوكس وكيما الكيراتين. برك لازم تحافظوا عليها بلي شامبوان سون سوكر. كنت نخمم قبل ندير كيراتين ولا بروتين ولا خفت تبدل لا ناتور تاع شعري وقلت بالك ما يقعدش بوكلي بالك يروحوا لي بوكل افي بالك جو ساي با انا بالك يولي توجور غاد اي سا ديغوت شعري توجور غاد. درتها لا بروميير فوا قلت لكم سيتي ان اكتوبر 2019. درت la marque Inecto. Après عاودتها la deuxième fois عند une fille اللي ولات دوكا une copine. Si tu passes par là je t'aime. هذه طفلة جات دارت لي البروتين تاعي وعجبني لو ريزولتا خرج سوبر بيان. مي جور شعري كي بدات تروح له البروتين الاولى كيفاش نفهمكم شعري عاود ولات لا ناتور تاعو من الاول شغل كي نليسيه نورمال قاعده تشدت لي مي جوغ لي راسين بداو يهبطوا حسيت باللي هنا راهو بوكلي وهنايا راهو غاد. لا ديفيرونس بين بوتوكس بروتين و كيراتين. لا كيراتين نبداو بها هي الاولى. لا كيراتين سي فري كو لي 3 سي دي سوان علاج للشعر بصح كل علاج كيراتين سي ان سوان اللي سي فري كو فيه دي بروتين يعالج الشعر بصح فيه دي برودوي شيميك ويليسي الشعر يرجعو غاد شعرك ماشي ما يروحوا له كاع ليه. كونتر البوتوكس وبروتين هادو لي دو سي دي سوان ناتوريل ما فيهم اوكان برودوي شيميك ويليس وجوغ يخلو لك لا ناتور تاع شعرك. اذا حبيتي تبوكليه اذا حبيتي ترجعيه غاد درتو غير بلو سيشوار وشوفوا لو ريزولتا كيفاش. فوالا ما نكذبش عليكم مازال ما سيتش نبوكليه نخليه يتبوكلا وحدو هكذا ندوش ما نمشطوش ما قدرت والفت توجور نمشطو مور ما ندوش. مي لا بروشين فوا مور ما ندوش نخليه ونوري لكم لو ريزولتا في انستغرام. نيزيتي با ا مابوني في انستغرام دوك نخليه لكم. واش استنتجت من لا دوزيام فوا اللي سيت فيها البروتين استنتجت باللي لا ناتور تاع الشعر تاعكم ماهيش راح تقعد لا ميم. ديروا كيراتين بوتوكس بروتين واش ديروا ماشي راح تقعد لا ناتور هي وشعركم ماش راح يولي بوكلي كيما كان مي جوغ شعركم ما يوليش يطلع. ما تحبوا ديروه اونجولي تقدروا ديروه اونجولي. انا مساعدني بزاف هكذا وكرا يعجبني وشعري حسيتو باللي طوال باسكو حبيت ندير بروتين غير على جال لي فورش باسكو شعري كان كاتاستروف من الصيف لا بيسين ياك على بالكم الملح تاع البحر شميسه. دوكو درت البروتين لا بروميير فوا وكي عجبني لو ريزولتا زيد درتو لا دوزيام فوا. مون هيستوار مع لي شامبوان وعلاش جي غاليري او ديبي. على بالي دوكا كل وحده فيكم رايحه تسوفري وتقعد تحوس من في يوتيوب من في الاخر واش من شامبوان مليح شوفو غرا شوفو سيك. انا شوفو بور لي شوفو سيك ما نقدر نقول لكم والو مي بور لي شوفو غرا انا نقدر ننصحكم واش سيت مون اكسبيريونس. ديبي شريت انرجي فروي و كاع شكرو فيه قالوا بلي مليح. باغ كونطخ عنده دي بوين نيجاتيف. لي بوين نيجاتيف تاعو سي كو يخلص بكري يخلص بالخف لو توب ما يرغونش وانا ما نحبش الشامبو ما يرغونش دونك ما يرغونش يخلص بالخف و لو توب صغير يدير 1000 دينار واقيل ولا 1200 تلقاو حتى ل 1500 يدير و ما شفتوش باللي بون بلون ما شفتوش باللي هايل كيما يقولوا عليه كاع اي تو. ثاني تاع لوريال هذاك سيزون ما عجبنيش كاع والو ما عجبنيش. زيدت لي كرف شعري اوليو كان يزيد يومين ولا 3 ايام ولا يزيد
في النهار يزيد في النهار كراف جو تشوكيت انا من روحي قلت شنو هذا بالك البروتين اللي درتها ماشي مليحه جو توسوست من روحي من بعد فينالمون سيتي لو شامبوان الحمد لله. سي تاني ان شامبوان تاع بروتيليس سون سولفات سي ان شامبوان بون قالوا عليه كاين اللي عجبهم كاين اللي ما عجبهمش دوكا كل وحده قلت كيما قلت لكم كل وحده ولا ناتور تاع شعرها. انا بيرسونيلمون ما عجبنيش كاين بنات اللي قالوا نشف لهم شعرهم وكاين بنات اللي قالوا زيد لهم شعرهم ميتو. انا بيرسونيلمون زيدت لي شعري و دار لي كيما دار لي هذاك تاع لوريال سي لا ميم شوز. سي فري كو بروتيليس رخاص لي برودوي تاعهم قلت نسييه ونقول لكم اذا عجبني ولا لا. كونطخ ما عجبنيش انايا بيرسونيلمون ما عجبنيش صافيك ما وليتش نديرو حبستو ولا شامبان اللي والمني وليت قرعه ما قرعه. كانوا روبتور دو ستوك وكنت نحوس عليه في كاع لي كوسميتيك كاع الحوانت كاع البيرو طابا بارتو هاوليك. Le shampoing de ta Vénus sans sulfate, il est excellent à la gamme Excel Hair Excel Shine. صح il est excellent بزاف هايل. هذا قراب عجبني والمني في شعري. كاين بنات درت لهم ديجا ان بوست عليه في انستغرام. كاين اللي قالوا لي بلي مليح كاين اللي عجبهم قالوا لي il est excellent وكاين اللي ما عجبهمش جو سي با بوركوا. كل وحده ولا ناتور تاع شعرها كل وحده واش يوالمها شعرها. مي انا ننصحكم بعفايس جوغ باغ اكسبيريونس العفايس اللي سيتهم والموني بالك نتوما تاني يوالموكم و جوغ الي موان شير يدير واقيل 18000 20000 او عاود ولا لو شامبوان هذا كان اون روبتور. جي غاليري باش لقيتو جوغ كنت نشري توجور نشري زوج ثلاثه كي نلقاه نشري زوج ثلاثه وجوغ كنت ندير توجور بيه دي فوا نبدل لو شامبوان باش جوغ يقعد جوغ ليفيكاسيتي تاعو تقعد ويقعد جوغ يدير مفعول في شعري. ولازم نديرو تاني لابري شامبوان مالغري شعركم يكون مزيد. انا جي لي شوفو غرا وندير لابري شامبوان نديرو غير في لي بوينت هكذا من تحت جوغ يتباعو كيف عندهم تاني لو ماسك جو بونس جوغ ماشي بصح تشرو لو ماسك يكون عندكم لو شامبوان ولا بري شامبوان. دونك فوالا لحقنا لو بون بلان تاعنا. لو بون بلان سي كو كيراتين شو دوك نخليكم كونت تاع هنايا اللي دارت لي بروتين بور لا دوزيام فوا باسكو المره الاولى درتو عند ايف روشي. لا دوزيام فوا اللي دارت لي ودارت ديبلاسمون اللي حد ساعه انا ساعدتني وساعدت بزاف بنات وجاو عندها بزاف بنات وكاع عجبهم لو ريزولتا تاني. كيراتين شو سي اون في اللي دير لي ديبلاسمون تحسب كيراتين بروتين بوتوكس شعرك طويل قصير مجعد بوكلي يكون واش يكون وليت بيوله. دونك لو برودوي من عندها تجيبي لي الماتيريال تاعها وتابليكيها لكم ب 4000 دينار 400000 هكذا. سي بيزار هذه 400000 دايره فورماسيون ولا ماشي دايره فورماسيون. وي الطفله دارت لا فورماسيون تاعها ماشي هنايا دارتها اون فرانس. لو برودوي تاعها فرونسي بون لا باس تاعو سي بريزيل مي جوغ تشريه هي من فرنسا و جوغ ماشي تاع الجزائر ولا جوغ تخافوا يكون اون كوبي ولا ماشي مليح. تروحوا عندها دو ما بار قولوا لها دو لا بار دو زي بيوتي ولا زينب باسكو لو يعرفوني بزي بيوتي انستغرام تاعي اسمه زي بيوتي ولا قولوا لها اتس زي ولا قولوا لها زينب كاريمون تحسب لكم ديبلاسمون غراتوي. دونك لي في سي ان بون بلان البنات ديري لافير يا مرا ديري لافير مور الكورونا شدي رونديفو تاعك باسكو مايش تشد لي رونديفو دوكا ولا كاين بزاف اللي قالوا لها مي مالوغوزمون ما تقدرش دوكا مع الكونفينمون اي تو صافيك مور ما تروح الكورونا ان شاء الله وربي يعافينا ويرفع علينا هذا المرض ان شاء الله. كي تخلص الكورونا شدوا لي رونديفو تاعكم وروحوا عندها ونيزيتي با باش شعركم يكون شباب هكذا كيما شعري. الله نتوما علاه ما تستاهلوش نتوما تستاهلوا شعركم يكون شباب. جيسبر كي عجبتكم لا فيديو لحقنا لا فام اي مالوغوزمون لحقنا لا فام. اذا عجبتكم لا فيديو ولا مازال ما ابونيتوش ولا اذا بغيتو زعما ديروا جيم وابونيو وفعلوا الجرس لا كلوش هذيك اللي قدامها باش كي نحط فيديو تلحقكم في الوقت.